السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم قناة مطبخ ام دعاء. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وسمحوا لي بزاف على التاخير لانني مبقيتش حطيت حتى فيديو. بزاف الاخوات كيحطوا لي تعاليق، شكرا لهم بزاف بزاف. اليوم بغيت نشارك معكم فتيت الشطبه، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. واحد الاخت طلباتها مني ونتمنى تنال اعجابكم حتى نتوما. المهم عندي جوج مطشات، بصله، العدس، الفول، حب رشاد، الصانوج، الحلبه. عندي هنا راس ديال البصله حكيته بالحكاكه، درت عليه هذاك القديد عندي فزقته بشوية د الماء طايب وقطعته قطيعات صغار، درت عليه التوابل. المهم البزار، سكينجبير، الخرقوم، الملحة بطبيعة الحال ما غاديش نديروها لان راكم عارفين القديد كيكون مالح، يعني حتى ندوقو ونشوفوا القياس ديالنا. ومن بعد غادي نردوها يعني تشحر معنا ونديرو زبيته بلديه. هذا ما كان. المهم غادي نردوها تشحر معنا، غادي نحك دوك جوج مطيشات حتى هما غادي نشحر بهم، وواحد الربيطه ديال الربيع حتى هي. المهم الاخت طلبات مني الطريقه، يعني تنتمنى ان شاء الله نكون وصلتها ليها يعني بطريقة مزيانه وتكون فهماتها، والاخوات حتى هما. هادشي اللي كاين. المهم صراحة زوينة البرد، كتجي رائعة البرد صراحة وكتجي لذيذة. نتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. المهم هنايا عندنا غادي من بعد ما تشحروا غادي نضيف واحد جوج مطشات كيف قلت لكم محكوكين حتى هما، وعندي العدس راني غسلته هو والفول وديك القبيطه ديال الربيع، وكيف قلت لكم شوية ديال الصانوج وحب رشاد والحلبه. المهم هنايا غادي نكملوا التشحيره ديالنا، درنا ديك القبيطه ديال الربيع. من بعد غادي نضيفوا هذاك العدس هو والفول من بعد ما غسلناهم، وهذاك حب رشاد والصانوج والحلبه حتى هما. وديك الساعة غادي نسدو على الكوكو ديالنا حتى يطيبوا لنا هاد يعني يطيب لنا هاد الشيء ديالنا كامل. ومن بعد ديك الساعة غادي ندوزو باش يعني نديرو فيها les pâtes اللي بغينا باش غندوروها. لان انا كندير هاد les pâtes هادو صراحة كيجيو زوينين. حنا كنا من قبل كنا كنعجنوا العجينة وكنورقوها ونقطعوها وعاد كنرميوها، ولكن دابا مبقاش عندنا الخاطر والوقت من طبيعة الحال، بنادم ولا كيسلك باللي كاين وخلاص. المهم هنايا عندي جوج معالق ديال المساخن جداد درتهم. بطبيعة الحال هادو اختياريين، اللي بغاهم يديرهم اللي ما بغاوش ما يديرهمش، هادشي اللي كاين. المهم انا درتهم حيت هاد البرد هذا راه تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك، البرد تبارك الله مجهد هاد العام ما شاء الله، الله يكون معنا يا ربي. هادشي اللي كاين. المهم دورتها خليتها تما طيب هذاك سميتو، صايبت هكا الدقيق باش غادي يعني باش غنرغيها يعني باش تطلق الرغه ديالها. المهم هانتوما كيف ما شفتوا طلقات الرغه ديالها. كانت هذه فتت الشطبه ديالنا، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم يا ربي، ونتمنى ان شاء الله تجربوها وما تندموش عليها. والله البنات ما تندموا عليها الا جربتوها ان شاء الله، راه كتجي رائعة والله، وكتسخن صراحة في هذا البرد، وزعما اللي فيه البرد مزيانه. وحتى العيالات يعني اللي بغاو يولدوا ولا والله يسر الجميع، واللي ما عندوش وليدات الله يعطيه، واللي عنده الله يعطيه العوين معاهم. المهم هنا غنخليكم مع واحد المقطع ديال يعني هاد العطلة اللي دازت، السفر فاش كنا مسافرين، يعني لقطات وخلاص غنشاركهم معكم، عجبوني وصورتهم وقلت نشاركهم معكم. المهم نتوما غادي تشوفوهم معايا. هذا ما كان، نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله. خليك ليا غالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا غالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا ولو بلعت انا عشتني في الرزانة، كيف تقرب الحنانة شوف حالي انا. خليك ليا غالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا غالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا ولو بلعت انا عشتني في الزنا، خبرتها قلوب الحنان بحالي انا. وانا ولو بلعت انا عشتني في الزنا، خبرتها قلوب. خليك ليا غالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا غالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا ولو بلعت انا عشتني في الزنا، خبرتها قلوب الحنان بحالي انا. وانا ولو بلعت انا عشتني في الزنا، خبرتها قلوب الحنان بحالي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تايه.